في قلب تاريخ سوريا الحديث يبرز اسم حافظ الأسد كشخصية محورية حكمت البلاد على مدار 3 عقود منذ استيلائه على السلطة عام 1970. تحول نظامه إلى رمز للقمع والاستبداد، تاركا خلفه سلسلة من الجرائم والانتهاكات. في بدايات حكمه قدم الأسد نفسه كقائد يهدف إلى تحقيق الوحدة والاستقرار، إلا أن نظامه سرعان ما كشف عن وجهه الحقيقي. كانت مجزرة حماة أحدة من أبرز الجرائم التي ميزت حقبة حكمه. في تلك الفترة واجه الأسد تمرداً مسلحاً بقيادة جماعة الإخوان المسلمين، لكنه رد على ذلك بوحشية غير مسبوقة. أرسل قواته لمحاصرة مدينة حماة وقضى على التمرد بدم بارد. تشير التقديرات إلى أن عدد الضحايا تراوح بين 20,000 إلى 40,000 شخص، بينهم أطفال ونساء. دمرت المدينة بشكل شبه كامل وتحولت إلى رمز لمعنى سياسة الأرض المحروقة. لم تتوقف سياسة النظام عند القمع العسكري. كان الاعتقال التعسفي والتعذيب في السجون أدوات رئيسية لترسيخ حكم الأسد. سجن تدمر سيء السمعة مثل وجها بشعا لهذه السياسة، حيث جرت داخله أبشع أنواع التعذيب والإعدامات الجماعية. في إحدى الحوادث المعروفة بمجزرة سجن تدمر قتل مئات السجناء السياسيين انتقاما لمحاولة اغتيال فاشلة استهدفت الأسد نفسه. تميز نظام حافظ الأسد أيضا بنشر الخوف وكبت الأصوات المعارضة حتى خارج حدود سوريا. اغتيل المعارضون في دول مختلفة ووجهت أصابع الاتهام إلى أجهزة استخباراته. أغلقت الصحف الحرة وحكمت البلاد بقبضة من حديد، حيث سيطر حزب البعث على الحياة السياسية واقتصر دور البرلمان على التصفيق للنظام. ورغم هذا القمع حافظ الأسد على صورة القائد المخلص أمام العديد من مؤيديه، لكن خلف الكواليس كان نظامه يستنزف موارد الدولة ويعزز الفساد والمحسوبية. عاشت الأغلبية تحت خط الفقر بينما استفادت دائرة ضيقة من رجال النظام. اليوم وبعد مرور سنوات طويلة على رحيله لا تزال سوريا تعيش آثار تلك الحقبة المظلمة. تمثل جرائم حافظ الأسد تذكيرا قاسيا بما يمكن لطغيان السلطة أن يفعله بالشعوب والدول. وبينما تتكشف المزيد من الوثائق والشهادات عن تجاوزات نظامه، يبقى السؤال: هل يمكن لسوريا أن تتجاوز هذا الإرث الثقيل وتعيد بناء دولة قائمة على العدل وحقوق الإنسان؟